السلام عليكم، مرحبا بالجميع. هذه الحلقة الثانية عن رمضان، وقلنا أن رمضان هو ذكرى نزول القرآن، والذكرى لا تدور حول الفصول، بل هي تبقى ثابتة. وشهر رمضان نصومه شهر ثابت بحاله وبفصله وبكل ما يتميز به. إذن لكي نكتشف أين ذلك الشهر من 12 شهر الذي خلقهم الله لنا، إذن يجب أن نبحث عن الصورة أو الأوائل ما نزل على النبي، وهي سورة المزمل. سورة المزمل، وهي ستخبرنا بأنها هي من أوائل ما نزل على النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليل نصفه أو انقص منه قليل أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن سنلقي عليك قولا ثقيلا تبين أنها بداية نزول الوحي. قول ثقيل هو القرآن، بداية نزول القرآن. إذن والمواصفات التي تعطينا وتلمح إلينا لنا بأنها في فصل الشتاء وفصل بارد. عندما بدأ أيها المزمل، بدأ بصفة الحالة التي كان عليها النبي مزمل ومتغطيا بغطاء شديد وبغطاء خاص بفصل الشتاء، ولكي نبين وليتبين لنا أنها في ليالي الطوال وفي الشتاء. لنكمل. عندما فرض الله عليه قيام الليل، صلاة في الليل، قال له قم الليل إلا قليل نصفه أو انقص منه قليل أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. أعطاه المقادير التي يقوم فيها في الليل في هذه الليالي الطوال. وفي الأخير قبل نهاية هذه الصورة لم يقدروا أن يصلوا تلك المقادير الطويلة، لأن الليل طويل، أي أن نصف الليل هي تقريبا أكثر من 6 ساعات، فخفف الله عنهم. إذن ماذا قال في نهاية الصورة؟ قوله تعالى إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة. إذن بعدها خفف الله عنهم. إذن صلوا مقادير ولم يقدروا أن يوفوا أو يصلوا تلك المقادير لأن الليالي الطوال، وقلنا نصف الليل تقريبا 6 ساعات، فهذا كان شاق عليهم. إذن بعدها خفف الله وتاب عليهم وأصبح كل إنسان يصلي المقدار الذي يستطيع أن يصلي، إذن أو يقدر عليه. إذن هذه تبين إن سنلقي عليك قول ثقيل، بداية نزول الوحي على النبي. وتلك الصورة تبين أنها فرضت ونزل القرآن في الشتاء وفي فصل بارد وليالي الطوال. وهذا هو الدليل الأول بأن الصيام أو رمضان يكون في ليالي الطوال أي في الشتاء. إذن انتظرونا بإذن الله تعالى في الحلقة الثالثة لنبين أكثر أن رمضان شهر ثابت لا يدور، وأن الأمة الإسلامية يجب أن تغير وتصلح قبل رحيلهم أو قبل رحيلكم. اتقوا الله يعلمكم الله، الدين للجميع. السلام عليكم.